يا خويا دقيوش، نمت واحد المنام البارح، الله لا يشوفك. غير الخير، واش كاين؟ اتاني بابا في المنام وحكم الفرشيطه وبدا يدق فيا العين، وانا نقول له يا بابا حبس، ومن بعد انا بديت نبكي زيت الزيتون. الله يرحمه، مسكين في ديك الرقده. يا دقيوش، بابا ما ماتش، كيف تقتلو هو في الحياه؟ يرحم والديك، ما تحشمش، باباك حي وما تقوليش كذا من سنين وانا نعرفك. ايه نسيت، وقت تعرف مشاغل الدنيا. شوي شوي يا لطيف. سبحان الله. وشنو هذا يمحينك حمامه يا مخيوش؟ انام. فيها برية يا جدك، هذا هو الحمام الزاجل ولا واسمو؟ يا لطيف، واش يقول؟ ازرب. برية يا محينك يا مقيوس يا البغل، مازال ما فهمت المنام، ارواح راني في الممات. يرحم والديك، هذه باباك بعتها لك يا جدك. ايه. هيا نروحوا نشوفوا، هيا. دقيوش، انا نسيت l'adresse. يرحم بابا، كاين واحد ينسى l'adresse تاع باباه؟ اقلب الورقة ولا شوف بالك كاش يباونا. 20 شارع هشام جعفر المدعو جاكار، 20 متر على اليمين. هيا نروح يا محينك، هيا هيا، روح انت طيري هيا. هاي، اصبر يا دقيوش اصبر، والله غير عيينا يا خويا ما لقيناش الدار. يرحم بابا، يعني الدار هذه باينة، l'adresse عينك باينة. سبحان الله، والله غير هنا تربيت، هنا كنت نصيد سبوعه يا دقيوش. يرحم باباك، بديت تخرط علينا خلاص. واش بيجي جدك دار باباك نسيتها ياك؟ انا نزيد راحت من بالك. نسيت. ايه نسيت. شد حسي بحينا، باقي لا باباك راه يقبس. اجري اجري وينازع. 306، 307، 308، 309، 307، تسليمان. هذا شكون يرحم والديك؟ تسليمان. هذا باباك. وفا. تسليمان يوناما تسليمان. هذا ماشي قال لك اجري لي راح نموت راح نقيبش، راهو كي البغلي مع هذاك 300 بومبا. وفا. اشو باكتيني. هذا مايك مقيوس. نقلوش ها نقلوش ها هذا غدا ولا مقيوس تضرب باباك مقيوس ها. انا مقيوس، انا مقيوس. جنازه يا بوقل. انا مقيوس، انا بحاصبه مقيوس، انا بحاصبه وقت شكرا مش واش بيش تجو هذا هي الحاجة غلط، واش بيش جدك؟ انا ماشي وليدك، انا هاوليك وليدك، او سبحان الله. دايما مقيوس، انت هكذاك دايما هكذاك، ولكن هكذاك تنكون يا مقيوس، تنكون بابك 9 شهور، هذا مقيوس. يا محمد سيدي، ما يهضر مع جدو يرحم والديني يا الحاج، انا خاطيني هاوليك وليدك يا سيدي، تهبلني ولا أو دخلوا بيناتكم اول. مقيوس. صح تفا. لاباس؟ لاباس الحمد لله، وانت؟ يا مرحبا بكم. الله يسلمك. تسليمان تسليمان. انت تخص بيا يا بابا انت. علاش؟ ما تحشمش. تسليمان. كيف تبعت لي انا برية تقول لي رانا راح نموت وانت راك دير في sport؟ انا كنت كندير sport. انا مي. راح نموت دوكا، مقيوس مقيوس مقيوس. يا محيلك وقيلا طيب باش يا جدو. واخا خمسة في عنك مازال شوية. والله رجاو يديوني. شكون هادو اللي جاو يديوك؟ راني جاي وجدوني الى اللقاء. دقيقة ندير واحد la série تاع 12 باش هكذا كي نروح لهذيك الدار نكون شوية جاه توش الإمام. يا عشرة. توش الإمام. يا عشرة يا ربي يا توش ربي. الإمام. هيا نروح يرحم جد والديك، هيا نروح منين جينا. اصبر زيد. هاي جات، هاي c'est bon. شكون هذا اللي جات؟ هاي جات الموت. يا عيدك يا جدك، تشك فيا الموت ثاني ولا يمشي؟ هيا صح، اصبر، اشهد ان ثلاث حقا ما يخلوك تموت، ما يخلوك، اسم الله الرحمن. انا كنت normalement التليفون ندير له هذاك ال mode نتاع l'avion. اسمع يا اميروش، يا اميروش، يا خويا اميروش، والله اميروش لو كان جيت دقيقة كنت نروح وجاو يديوني، والله الموتور شعل. هذا اميروش، non، انا عطيت لك ثلاثة نتاع المعزات، اعطيني خلصتني غير في وحده. لا ما عميروش، non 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 عميروش هذا ما تلقانيش، اعطيهم للطفل. هيا صح، هيا بقى على خير وسلم هذاك خرج من الحبسة، سال عليه، هاي صح. هضر لي يرحم والديك، هضر له خليني نروح، انا دوك نطرطق الراس ديالو اني زعفت، هضر له خليني نروح. اصبر وفا، الورث هذا كيفاه؟ يرحم باباك. او قيبش. روح الورث، راح الدراهم يا البغل. سامحني يا بابا، سامحني. انا ما بياش انا الورث هذا، انا بيا وجهك العزيز. بارك الله فيك يا أمي، والله بارك الله فيك. أكرم باش نموت راضي عليك، ما تموتش معوق الوالدين. الحمد لله. قولوا شحال، قولوا دخل في البوفي، شحال خليت الحاج، شحال خليت للورث لوليدك؟ الورث bon عندي 30 قطعة في طريق تاع l'autoroute، droite، gauche تاع حريق نسيدي بالقاسم وعيسى. عندي ثاني الزيتون من جهة ميشلي تزيد الفوق pompe essence مع الهبطة. الله يبارك يا خويا. عندي supérette، عندي الزيتون، عندي شريت واحد 300 ولا 3000 النخلة، واحد البسكري. الله يبارك. عندي l'avion. الحمد لله يا ربي. لا لا بزاف، فيها بركة فيها. يا بابا دوك انا تخلي لي الورث هذا وترى تخليني وحدي، علاه يا بابا؟ واش ندير انا من بعدك؟ ما راكش وحدك، راني معاك، نقشي معاك. إيه صح ولا صح همي، الله يرحم هذاك اللي فمك تاع العسل انت، ولا مي ما راكش وحدك، عندك خوتك معاك لو معنا. يرحم باباك. وين راهم هذو؟ عملك. يرحم باباك. شا انت وقتاش عاود الزواج على يما؟ امي واش نقول لك، ما نشيت باش نقول لك، عندك كانا عندك عمومك. يرحم باباك. ايه وانا مقطوع من الشجرة. وين راهم؟ عملك. يرحم باباك. عندك عماتك. عماتك خوت عمومك اللي هما خوتي انا. وراهم؟ عملك. يرحم باباك. وكانا. هيا حبش ولا ما تكمل، هيا حبش، امشي روح انت، امشي، اذا طاحت لك 10 دولار مليح، هيا روح ويا. اوف عليك، اوف عليك. هيا طير هيا. مقيوس. كيفاش وحدك هيا. واحد شاب ما توشني ميم، توشني ميم، يونا مال توشني ميم، توشني ميم.